لا استاذ، هو انسان معروف. ابو لازم. وخر. تعال تتورط. تعال تعال هنا، تعال هنا، قف هنا، تعال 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 هنا، تعال هنا. وين لقيتك كاظم؟ وين؟ في الصندوق ورا. وخر الله يخليك. تعال هنا، كفى كفى، بس توقف، بس توقف. استاذ العزيز، روح هنا. وين جاي يا الله يخليك؟ جوا ورا. وين لقيتك كاظم؟ جوا الصندوق. استاذ محمد. استاذ العزيز، تعال هنا. اخوي هنا، تعال. استاذ، بدي اروح لك. ترى الفنان طيب يقبل نبوكه. شتف ليه. الله يخليك، تشتري. هاي من هاي هجو؟ والله ما اعرف، انا صعدني. سيارتك الشخصية؟ هذا الشارع. وين صعدني استاذ محمد؟ سيارتك الشخصية؟ ايه. استاذ، وين عفواً؟ صعدتني؟ ايه، عارفه ايه. وين تعرفني؟ هاي ابو جول من؟ وين طلع. تعال شوفه، تعال شوفك يا حليمة، تعال شوفه، تعال. استاذ، وين تعرفني؟ شوف اللي جوا، تعال شوفه. استاذ، انا اول مرة جوا اشوفك. الصندوق. الحقيقة. يجي جوا. استاذ، انا شايفك، شايفني. استاذ، لا تنفجر، لا تنفجر استاذ. صدق كذي معروف. تعال يجي، لا تنفجر، تعال اسحب عليك. هاي اسحب الموبايلات. حاطي لك اياها استاذ. تعال هنا، اسحب الموبايلات من عندهم، اسحبها على الريموت هاي، على الموبايل. استاذ محمد. اسحب الموبايلات على الريموت، على الموبايل هاي، انا تقعدها. على الموبايل. على الموبايل. استاذ العزيز، وقف هنا. استاذ، حاطيها يا لك اياها. جماعة. استاذ، احكي شباب. شو استاذ. احكي؟ شو اقول؟ شو احكي؟ المن يا هاي جماعة، مو سيارتك حاطيها. الشخصية؟ سيارتي شو؟ عبوة ناسفة بيه. يا اخي بالجهنم، يا اخي بالجهنم. دفع ضغط القميص وطقت الدقمه. جهنم، شو اسوي؟ اخدم، شو اسوي انا؟ شلون تنفجر؟ يعني حاطها. توك تحكي لي بالوطنيات، تقول ما طلعت من وطني. المن اسمك. انت توك شو تقول؟ يبقى شو العلاقة؟ المن اليك. وتقول ما طلعت خارج العراق على مود انتمائي للوطن. العبوه. هسه تخلي عبوات بالسيارة. انا مخليها. اليك. شو ابوي؟ اي اكيد اليك. لا والله. اليك. صعدني براس الشارع استاذ. يعرف. وين تعرفني استاذ؟ على الخارجي. يعني تعرفني بالحقيقة؟ لا، نص الحقيقة. استاذ، قول اعرفه بعرف، بالشاشة. قول بعرف. انت المن هسه جاي؟ شو جاي؟ اعرفه بالشاشة. يعني جايب سيارتك بيها عبوة ناسفة. تفجر بغدادية. جاي تفجر على هاي الاعمال الحلوة اللي تعاملت فيها بالبغداديه. يا اخي اضحك لعبه. يا بس استاذ، استاذ. هاي دخان قام يطلع بيه. واحد واحد من واحد اثنين، تسمعني؟ تعال استاذ العزيز. واحد يحط ابو ناس. واحد واحد من واحد اثنين. استاذ العزيز، اكيد عجله فيها شخصان. استاذ، يعني وجود تريد عبوة تفجر ناسفة. بغداديه. تعال هنا. اي اكيد اكيد. انت يجوز خلي لك اياها، يجوز خلي لك اياها. قول خليها، ايه، بس ما لك تفجر بغداديه. اي اكيد. جوز صغار صغار. لاي جهة تنتمي استاذ؟ ها؟ لاي جهة تنتمي؟ للعراق. لا، ما قرا. كنت تفجر بيه. تريد تفجر بيها، والله تريد تفجر بيها. الله يخليك، فجروها عن بعدكم. هو شنو نفجر؟ غير شنو تفجر استاذ؟ اموت. موت لو بعدين تعرف. لا. والله اعرف اول مرة. تعرف اذا ما اعرف لازم. استاذ، انت وين صعدت؟ أقول لك أنت. لا لا، ما اسمح لك، انت وين صعدت؟ احتمال منتمي جهة معينة. خلي احكي، خلي احكي. انت وين صعدت؟ خلي احكي. انت وين صعدتني؟ وين صعدت؟ خلي احكي بعيون الزر، خلي احكي. انت احتمال هسه. يعني اسمع انت. أنا انت عيوني خضر. واجبك ايه. تفجرها علينا وبعدين تحقق الموضوع. لا، احقق اول مرة، وهسه جاي جهات التفجير هسه. يعني خلي فجروها وبعدين حققوا يعني. استاذ، اموت. انت من اللي اتصل بيك وقال لك تعال تعال؟ شنو؟ من اللي اتصل بيك؟ هم اهل القناة غير. يا من هو؟ شو اسمه؟ يعني انت جايب عبوة ناسفة القناة البغداديه طاب عليك. اعطيني اسم شخص انا مدعي، اعطيني اسم شخص اللي انت تعرفه، انت داس عليه. هو حطها. استاذ، بدون استاذ، وين صعدتني؟ انت يا اخي حاجي. السيارة الك يو الي؟ إيه. هاي سيارة مالتي استاذ، مال استاذ محمد. بعد شنو انت تقول لي هو الحاضر؟ اخي، ترى هاي في اجراءات انا ما شايف. شنو اللي ما شايف انت اجراءات؟ خلي احكي لك، انت مو عسكري، انا مدني. حبيبي. تريد تفجر؟ انا مدني، انا مدني. انت اسمع يا أخي، خلي هسه احكي جاي لك. القناة تريد تفجر البغداديه. أستاذ؟ جايب سيارة بيها عبوة ناسفة. فيها عبوا ناس، فجروها وطوني فلوس سيارة، فجروها وطوني فلوس سيارة. ترى الفنان طيب يقبل نبوكه. شنو طق؟ يعني انت حاط فيها عبوة وجاي تفجر قناة البغداديه. مو تقدر تحكي، مو تحكي بالمطلوب. انت وانت سيد، ما تحكي ليش بالمطلوب، احكي تفجر؟ بالمطلوب. ليش اسمع يا علي، الله يخليك، الله يخليك. جوز خلي لك اياها. يخلي لي اياها واحد انت. اي ابوي، انت ليش صعد؟ اذا خليك ليش صعدني؟ والله العظيم يا اخي. والله العظيم. تعال استاذ العزيز. انا اشوفه ما يشتغل هالسنة برمضان. ارسل زين اما تصعد بسيارتك. طلع فلوسك بالانفجارات. شنو؟ طلع شنو؟ طلع فلوسك بالتفجيرات. اجراءات سيد، اجراءات. صعد بسيارتك، خليه يوقف السيارة مالته وما نعرف المن هي هاي. اقول لك والله العظيم ما تنسى. تعال افتح البنين. ايه، صعد بسيارتك، اصعد. استاذ. خليه يفتح البنين. استاذ، انت جاي تفجر؟ عم عساها مفجوره الى جهنم. ليش؟ هذا عراقك استاذ، ليش يتفجر فيه؟ ها؟ شنو ما احكي لك؟ ظل بسيارتك. لا عمي، لا خليه يفتح تفجر البنين. علي، تنقلب الدنيا علينا. البغداديه بس جابت خليه يفتح لنا البنين. ما يدرون هو جاي يفجر. انتوا لو تحجون منطق. استاذ، احنا نعرفك كل زين، بس افتح لنا البنين، عندنا اجراءات. ما دام لقينا عبوة ناسفة انت ما خايف يفتشون يا استاذ محمد. ايوه، انت جايبها. يا عمي، خايف يفتشون، خايف يفتشون. خلص، ما تسمع، خلص الموضوع عندك. محمد. هسه مو لقوا عبوة. محمد. واضح سيد، واضح. ليش هي غير عبوة؟ هذه ايش عبوة؟ لا، احتمالك الثاني. محمد، ضرب ثانية. هي واحدة تشعل ابواب الواحد. كل شيء يصير. افتح لنا البنين. هاي بغداد. حتى يفجر القسم الاول والثاني. خالد، استاذ، بس افتح لي البنين. سيارتك يا خلاص. سيارتك. لا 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 اخوي، لا تنفجر فيها. سيارتك يا سيارتي. مو عسكري؟ سيارتك يا سيارتي. مو عسكري؟ عسكري، ايه. مضحي الوطن. اضحي للوطن. تفضل.